لتيم جا وحده من الجبالي، عريان حفيان زوالي، دارها شرقي وغربي، في الشتيوي والماطري والرياحي، دليله الوحيد هو النوري متاع بن قمرة في السماوي، شق الشطي والبحوري والصحراوي، وهرب من الصيد والغول والذيب والثعالبي والعقربي والحناشي، واصطاد الحمام والغراب والغزال والخنتوش، وركب على الجمل والباغولي. وقتها مازال ما تعرفش على السياري والدراجي، لين طاح نهار على المنزلي وقال للشيخ روحه زعما نلقى هوني الشايب وبالعجوزه نتاعي وباقي شملي. وقف قدام باب الدار وعمل طق طق شيء، عاود طق طق شيء، يا اخي ولا صياح فتح لي الباب. ديما شيء. وقت عاد دخل في الباب دغري عفاس ضربه بلدغم خلعه، دخل يلقى قدامه البيباني وباش بواب وباش شاوش داخلين بعضهم يكلموا في الكوباجي ما تحصلوش عليه. يا اخي صحيبنا قال لهم يكلموا المحيرسي يحرص لكم على تصليح الباب، وكمل ثنيته داخل الدار. اول حاجة خمم فيها كي دخل هي الكريشان نتاعو، ومشى كل عسكري للكوجينه. اخي اش يلقى في الكوجينه؟ يلقى الكسكاس والغربال وجنيح متاع فريخه وبوقديده متاع علوش محطوطين في صحنون، والقريعه والبسباس والبصلي وعظومه والسلام اللي يعطي على السلاميل كلهم في قساعه، والكمون ومليح من شيره، والعسلي والزبيدي من شيره اخرى، بحذاهم حلاب درعي وحلاب بوعصيده. وقبل ما ياخذلها كاس تاي طرابلسي باللوز والنعناع، السؤال اللي يطرح نفسه هو زعما وخينا يحب الماكلة مصمو دي ولا قرا مصلي ولا شطورو بن يغلان. المهم صاحبنا ظهرت له الماكلة بناني، وخرج من الكوجينه سيدي شبعان، مشى خميري لبيت النوم يلوج على الجرايه وبعبانه في باله باش يعمل غميض وبونني. اخي يلقى المبزع والأصرم وصريب وقحبيش والبكوري والزعنوني والعاطي والموخر والمقدم وتريمش بن سدرين وبن عثمان والبزازي. هرب يجري للجنينه، يلقى الزراع وبوقاط في وسط النوار والورداني وغرسه وغرسله وبالحارث في وسط البطيخ والعويني والزيتون يعملوا في القلعي للحشيشه والشوك. الرياح يدار في جنينة. يا اخي صحيبنا قال يا جماعة بن سلامه ريشان تحيرت عليه وتريمش سايبت له بنت نفوس. عاود دخل الدار، مشى يجري للتواليت يحط العش والجعايبي على الكعاك دلدول بالخيرية ولا اسطنبولي. يا اخي رصات بلبولي صفراوي، جبد السانشو الماجري سيالة قبل لا يطلع الدرغوث. خرج مفرج مشى لبيت البان وعمل لفرك بالوذنين، ركب الحجام على اللحياني، حط البراق على الشعري باش يخرج بوزيان. اما مشكلته الكبيرة في بوسنينة السوسي وبوسنينة السوسي عنده السوسي في بوسنينة. مشى لبيت القعاد برنشا روحه مع الحشايشي والقايد السبسي والتكاري، ما كفاهش زاد لصق روحه للشمام والكوكا. اسمع حس موزيكا، قام تبعها مشى لبيت الصالة، يلقى الزريبي اللوطة والثريا الفوق والناس الكلها غنوشي جانا بلاغة فيك، هبطت عليك الحكيمي وباش نسلطوا عليك العقبي قرقوري تجيك خفيفة. برافو.